ان شاء الله هذا هو الحمام. هذا دوشين، هذا الدوش الاول التليفون، هذا بس مي ماطور تسبح بيه بالصيف، وهذا هنا الخلاط حار بارد مكسر. خلينا نجي نشوف. هاي اخوي، هاي هي الشطافة حار بارد. هاي الغربية عيني. هاي المغسلة. خلصنا من هذا الحمام، فحصته بالتصوير. هذا هو المطبخ الأول، مطبخ البارد. هذا مي إسالة، مي ماطور. وهذا مي تانك وسخان جير. هذا هنا مطبخ حار، هذا الإسالة، هذا تانك سخان، هاي حنفية مال مبردة. ذن كاكين يسدن الحار والبارد للبيت، وصار هنا سخان تعليق. هسه نطلع نشوف الحمام البرا ان شاء الله. هنا المطبخ هذا قاعد، ذن 3 حنفيات، مي تانك ومي ماطور ومي سخان. هذا المغسل هنا حار بارد. وهاي هي الشطافة. وهاي حنفية هنا للطرمة أو للبريد. عليكم اخوان الاعزاء، ان شاء الله هذا هنا راح نبدي بهذا بيت الماطور، نسوي له باب الومنيوم اللون الشمباني. هذا بيت الماطور هنا راح يصير بهاي الطريقه وبهذا الشكل. هنا راح يصير عندنا مكان قنينه الغاز، هناك راح يصير عندنا بالشكل الثالث اللي هو نظام الكاكات، الكابينه مال صاعد والنازل. هذا هنا كادر علاوي ذهب، طبعا تفصال بالشارع، حار بحار جاهز. هذا اخوكم علاوي، هذا شغله المرتب. هسه مرحله قيد العمل، ان شاء الله راح نشتغل هذه الطريقه. تابعوا هاي التعليقات، تابعوا هاي الان النهايه، شوف ايش راح يصير بالنهايه. ان شاء الله ينال اعجابكم. والله راحوا. الاعزاء هنا اشتغلنا هذا الحمام ان شاء الله بوري شريف الامل مصري. طبعا هنا هو ترميم الحمام. هنا صارت عندنا الغربيه، وهذا خلاط التسكي الحار بارد، وذيك الصونده مال الحوض. 3 خطوط طبعا صار عندنا. هنا صار عندنا بهذا المكان الدوش، وهنا مذب يعني حنفيه حار بارد، وهنا صونده تليفون، وهنا كراس الدوش الستيل. بهذه الطريقه وهذا الشكل. وصلنا هنا الى مرحله صب المجاري بعد ما دفناها بالسبيس وحدلناها ورشيناها بمي. هذا الوزن ان شاء الله اللي حنصب عليه، ما راح نصب وزن هواي. ليش؟ لان ورانا تطبيق. هاي العداله اللي راح نمشي عليها ان شاء الله. والله ما ادري. السلام عليكم. هنا بدنا نفحصن بال test pump، انطيناهم ضغط 30 بار. هاي اخر مرحلة. المرحلة الاولى فحصنا اول مرحلة فحصنا ماطور المي. اخوان الاعزاء، هنا وصلنا الى مرحلة راح نبدي نفحص البيت بال booster، نترس البواري مي، وبال test pump نضغطه بمي وزاهو. تعال عباس تقدم، شوف هذا الجيش راح نضغطهن 50 بار، لان هو هذا البور التركي شركة اكوابا 50 بار. هذا ال booster هنا واحد شمجي شمجي، واحد حصان، راح اضغطهن بيه اترسه، وهذا ال test pump راح اضغطه بمي وزاهو هواء. ارجع لي بهاي ال pump، هذا المي وزاهو هواء. ذاك راح شغله على الكهرباء، وهذا الجيش العداد عندنا يقرا 50 بار.